بيرفكت. تحياتنا لكم مشاهدينا من واتساب ميديا نتورك. معكم حسين هاشم وحلقة جديدة من برنامج اسأل الخبراء اللي بيطلع عليكم كل جمعة بمواضيع جديدة وضيوف جداد. موضوعنا اليوم موضوع كتير مهم صراحة، اجانا كتير رسائل لنتحدث عن هيدا الموضوع، خصوصا بالظروف الحالية اللي عم بنمر فيها نحن هون بأمريكا بشكل عام وبمنطقتنا هون بميشيغان بشكل خاص، بالنسبة للكورونا فيروس وبالنسبة للأشخاص اللي عم بيخسروا الجابس تبعهم ناطرين مساعدة منهم، اجاهم مساعدة وكانت المساعدة ضئيلة. هل بلات وهل الشغلات اللي لازم يدفعوها عم تتراكم عليهم كل يوم بعد يوم، وما بيعرفوا شو هو الحل لحتى يلاقوا حل للمشكله تبعهم. مشكله كتير كبيره، مش شخص او شخصين بس عم بيواجهوها، العديد من الاشخاص عم بيواجهوا هيدي المشكله. فحبينا نتحدث بهيدا الموضوع نظرا لاهميته خصوصا بالظروف الحاليه. فاليوم رح نتحدث عن إذا حدا عم بيواجه مشاكل مالية بالظروف الحالية، شو هن الحلول الموجودة لهم؟ هل الحل الوحيد هو إشهار الافلاس أو مثل ما بنعرفه نحن بالإنجليزي البنكربسي، أو يا ترى في حلول أخرى؟ وإذا اضطر الواحد يعمل بنكربسي شو هن الإليجيبيليتي؟ يعني كيف، يعني هل يا ترى حيلا واحد بده يعمل بنكربسي دغري أوكي في يعملها، ولا لا لازم في إلى شروط لحتى تعملها؟ شو هن الانواع البانكربسي؟ لانه مش بانكربسي اتس نوت وان سايز فيت اول، في اكثر من نوع، في اكثر من شابتر. كمان رح نتحدث عن هيدا الموضوع، واكيد رح نتحدث شو هن الكونسيكونسز، يعني شو هن متتبعات اذا واحد عمل اشهار افلاس. فسعيد جدا مثل العاده انه يكون معنا الاستاذه جمانة كيروز والمحامي مايكل بنكستين من مكاتب المحامي جمانة كيروز. اهلا وسهلا فيكم، ويلكم. مساء الخير، يعطيك ألف عافية. Hi Michael. Hi Hussein, very nice to see you again. Same here. مرحبا مايكل. Marhaba, Jumana. How are you? Oh, here we go. Michael speaking Arabic. I know 6 words and I'm going to use all of them. Very good. We expect you to. مساء الخير حسين، ومساء الخير لكل المشاهدين لك، ورمضان مبارك، وإن شاء الله يا رب كل صلواتكم مقبولة ودعائكم مقبول، والفطر اللي هو بعد ساعة ونص بيكون كمان شهي ومقبول، وصلواتكم مقبولة يا رب. Thank you. أكيد نحن we echo whatever you said جمانة. أكيد الحلقة رح تكون اليوم مثل العادة، نحن بنحكي عربي قد ما فينا، بس أكيد مايكل رح يحكي إنجليزي قد ما بده، وأنا وجمانة إن شاء الله بنتولى موضوع الترجمة. أكيد حيلا واحد عنده سؤال بنشجعكم أن تسألوا سؤالكم، تستفيدوا من هيدي الساعة الموجودين نحن فيها لايف، لتكتبوا سؤالكم في مربع التعليق. اكيد حيلا واحد بحب يتواصل مع مكاتب المحامي جمانة كيروز بما يتعلق بموضوع حيلا من الكيسز اللي هن بتولوها، بس اليوم عم نتحدث بانكربسي. فيكم تتصلوا بالمكتب على الارقام الموجوده في اسفل الشاشه اللي هن 212-470-5122 و 248-557-3645، وما تنسوا انه الاستشاره مجانيه، ففيكم تستفيدوا من هيدا الموضوع ورح نتعمق اكثر واكثر بالموضوع. جمانة، يمكن الواحد بيسال isn't it too early، يعني مش بكير بعد نحكي بانكربسي؟ هل يا ترى يعني شو اللي ليش عم نحكي بانكربسي اليوم؟ شو اللي خلينا انه نحكي هيدا الموضوع يصير هلا؟ يعني it's like a hot topic right now. Why are we talking bankruptcy nowadays? In fact إن كانت personal bankruptcy حسين أو corporate bankruptcy، الظروف هي ذاتها اليوم one of the biggest retail chains قدمت corporate bankruptcy. بالمختصر مفيد. في كتير أشخاص حسين يمكن الانemployment تبعهم عم يدفع لهم، ويمكن الانemployment تبعهم تدفع لهم أكثر مما رب العمل كان يدفع لهم، بس في كتير عالم خسروا الجوبز تبعهم وعايشين على نمط حياة معينة. نعم. الانemployment اللي هي ماكسيموم في ولاية ميشيغان مثلا $600 فيدراليا و300، وبفتكر 26 I think هي الماكسيموم بولاية ميشيغان بالأسبوع. يعني فكر فيها منطقيا. نعم. الإنسان اللي كان يعمل واللي هلأ فقد الجوب تبعه وهن بالملايين، اللي كان يعمل أكتر من لنقول شخص عم بيتسمى علينا بولاية ميشيغان عم يعمل وعايش عنده نمط حياة، عنده نمط عيشة، عنده لايف ستايل أكتر من 900 ولنقول $50 بالأسبوع.
هيدا الإنسان هلأ عم بيتأثر مادياً، في عنده تكاليف داخل فيها، عنده التزامات داخل فيها قبل ما صار الوباء. نعم. مش ضارب بحسابه إنه رح يخسر الجوب تبعه حتى لو كان عم بياخد unemployment. الunemployment يمكن عم بتفيد الأشخاص اللي هن كانوا بيطلعوا أقل مما الunemployment بتدفع لهم. بتعرف أنت اللي عم بيساعد كتير أشخاص بس مش كل الأشخاص. يعني أنا وياك حسين إذا رحنا on unemployment ما بتناسبنا بصراحة، ما بيمشي الحال بالمرة. exactly. لأنه الماكسيموم اللي ممكن نطلعه مثلا في ولاية ميشيغان هي $600 بالأسبوع فيدراليا، وماكسيموم $326 من الولاية، يعني $925. نمط حياتي بكل صراحة هو أكثر من تكاليفي المطلوبة مني بالأسبوع بتتخطى $925. هيدا سبب من الأسباب. سبب تاني من الأسباب في خوف، لأنه مش كل إنسان خسر الجوب تبعه متأمل إنه يلاقي الجوب تبعه رح يلاقيه. ما تفكر إن كان بنص أيار أو بأول حزيران أو بنص حزيران، لو شو ما كان النهار، ما تفكر إنه 100% من الأشخاص اللي كان عندهم جوب رح يكون عندهم جوب. رح أعطيك مثل أقصى. نعم. نقول مثلا موفي ثياترز. الموفي ثياترز يمكن يسكروا، يعني اللي كان عنده جوب بالموفي ثياتر يمكن هلا ما بقى يكون عنده. لأعطيك مثل تاني، لنقول نيل صالون تكنيشنز، كيف بدهم يشتغلوا هلا؟ أو حتى هير صالون. نعم. حتى الهير صالون جمانة. Exactly. My point is things have changed. نعم. الأشياء تغيرت. يمكن هيدا الهير صالون كان فيه 10 أشخاص، يمكن هلا بس يستوعب شخصين، لأنه ما رح يقدروا يكون عندهم كتير زباين لحتى يضل في سلامة. مزبوط. في خوف كتير، والخوف بمطرحه. نحن ما بدنا نخوف العالم، بس هيدا واقع واصلين له إن شئنا أو أبينا، إنه في عالم رح تخسر أشخاصها. في شغلة دايما بضيفها المحامي مايكل بنكستين. على فكرة هذا المحامي رائع جدا، ما بيحكي عربي بس ما فيني اقول لك الجدارة تبعه، ما فيني اقول لك الطيبة تبعه. دايما بيقول، وهو رئيس البانكربسي ديبارتمنت بمكتبنا، دايما بيقول انه في عالم كانوا على وشك منقدم ما منقدم، اجت هالوباء، اجت هالظروف الاقتصادية، الدخل صار أقل، يمكن يخسروا الجوب تبعهم، يمكن يخسروا عدد الساعات للجوب تبعهم، وهيدي كافية to put them مثل ما بيقولوا over the edge. مزبوط عم تحكي جمانة. أكيد بلش يجي سؤالات، رح ناخد السؤالات شوي. أكيد فيكم تكتبوا سؤالاتكم تستفيدوا من الموضوع اليوم، و it's learning experience لإلكم ولإلي صراحة. أنا أول مرة بحكي بانكربسي، أول مرة بتعرف على البانكربسي، ف it's a learning experience لإلي. وكمان أنا أكيد بتمنى من الجمهور عم يحضرنا ومن المشاهدين عم يحضرونا اللي هن بالمئات حاليا، إنه كمان يستفيدوا من خبرتك جمانة ومن خبرة المحامي مايكل بنكستين بهيدا الموضوع، خصوصا بالوقت الحالي، خصوصا بالظروف الحالية اللي نحن عم نمرق فيها. لأنه لو ما هي الظروف صارت يمكن كتار من هالأشخاص الموجودين ما كانوا حتى فكروا بهذا الموضوع. بس كمان نحن بدنا نحكي قبل ما نفوت ونتعمق بالبنكربسي أو إشهار الافلاس، بدنا نحكي عن هل يا ترى في إنه شيء تاني فيهم يعملوه قبل ما يقرروا يروحوا بنكربسي؟ هل يا ترى في خيارات أخرى فيهم ياخدوها؟ أكيد أنا عم شوف الأسئلة رح حاول فوتهم لما نبلش نحكي بنكربسي. رح حاول نفوت الأسئلة تبع البنكربسي، بس خلينا أول شيء نسأل عن هل يا ترى في options تاني؟ Is there other options before going directly to bankruptcy? So Attorney Michael Bernstein, I'll ask you to address this and then I will add in and translate into Arabic. Are there options other than bankruptcy? Sometimes, all the times, and how do you go as an attorney when you meet with someone in determining whether the person in front of you is a good candidate for bankruptcy or not? Well, the first thing I do when I meet with someone for an initial consultation is I say, we're going to figure out the answer to two really important questions today. One, bankruptcy, the best option for you. I'm not afraid to tell you if there's something other than bankruptcy that's a better option for you. Yes. If bankruptcy is the best option, then what's the best fit under the various chapters of the bankruptcy code? So I absolutely evaluate that with each person when I meet with them. So in other words, اللي عم بيقوله المحامي مايكل بنكستين إنه مش كل إنسان بيجي لعنا هو مؤهل للبنكربسي. وبتعرف حسين، نحن بنحب دائما نعرف شو الحلول
كل الموجوده قبل ما الانسان يفكر بالبانكربسي. اوقات ورح اطلب منه يقول شو هن، يمكن يكون debt consolidation، واوقات حسب الانسان حسين. نعم. ما في شيء اسمه كوكي كاتر انسر. حسب كل انسان حسب ظروفه. في بعض الاشخاص بيكونوا جايين لعنا مفكرين انه هن لازم يقدموا بانكربسي وحلهم الوحيد تقديم البانكربسي، وبيطلع لا، في غير طرق موجوده تقدر تساعدهم بلا ما يقدموا بانكربسي. وفي اشخاص للاسف، وبنقول للاسف بذات الوقت رح نتطرق اليوم شوي لسيكولوجيا وراء البانكربسي. الحل الوحيد هو البانكربسي. Attorney Michael Bernstein, can you give us an example of someone who comes to you wanting to file for bankruptcy, and upon meeting with them and consulting with them، على فكرة حسين مش أنا المسؤولة عن الخشخش اللي عم تسمعها، من عند مايكل. I'm hearing some stuff from you. Do you have like a headset you can use? Either headset or get a headset. I will sure. be back with you guys in just a moment. Okay, take your time. Me and Jumana will talk a bit until you join us back. No problem. Use the same link to join us back. Jumana, let's خلينا نحكي السايكولوجي تبع البانكربسي، ونرجع بس يرجع معنا مايكل بنكمل بالموضوع. اكيد نحن مكملين بنفس الموضوع اللي هو البانكربسي، الحلول وهيك شغلات. نعم. ليش الاشخاص بيتجنبوا البانكربسي بشكل عام؟ ليش في هالفكره انه اتس شيم اذا انت رايح على البانكربسي؟ بيسموها بالانجليزي the scarlet letter. ما بعرف اذا حاضروا هيدا الموفي لدمي مور. scarlet letter يعني بالقديم وقت اللي كان انسان بدهم يشأموا فيه، بيقولوا يشمتوا فيه. كانوا النساء بالاحر بالعهد الميدل ايجز، وقت كانوا يشمتوا بسيده لا سمح الله عامله شيء ما بيليق بسمعتها، كانوا يحملوها شيء اسمه السكارلت لتر. يعني كان كل المجتمع يشوف هيدي الجمله، هيدا الحرف السكارلت لتر عليها. في كتير اشخاص اول شيء بنرجع بنقوله حسين، نعم، قرار البانكربسي هو قرار جدي لانه في من وراه consequences. يعني مثلا الكريدت سكور تبع الانسان بده يتاثر الى مده معينه، يمكن ما يقدر يحصل على كريدت لمده معينه الى اخره. سو نحن ما بنتسرع كمكتب محاماة أو كأي إنسان، ما لازم يتسرع، بس لازم يتكلم مع محامي ليشوف شو الحلول تبعه. وإنما بالجالية بالأخص، وبيقول المحامي مايكل بنكستين حتى بين الأمريكان وغير وأشخاص from other ethnic backgrounds، نعم، بحسوا كأنه فشلوا إذا قدموا البانكربسي، بحسوا كأنه فشلوا، مزبوط، بحسوا كأنه غلطوا، بحسوا كأنه كانوا أقل ما، بحسوا انه يمكن العالم رح تدل عليهم، رح يكون في عار بالموضوع، جارهم رح يعرف عنهم، الامبلوير تبعهم رح يعرف فيهم. وهيدا كله غلط على فكره. مش مزبوط؟ لا مش مزبوط ابدا. اولا اذا شخص مقدم بانكربسي، انا كمكتب محاماه بقدر لان عندي الطرق كمكتب محاماة أعرف. بس حضرتك حسين إذا بتحب تعرف إذا خيك أو ابن عمك أو جارك أو صديقك مقدم بانكربسي، ما رح تقدر تروح تعرف. مش إنه رح تروح على الإنترنت ورح تكبس كم شغلة ورح تشتري المعلومة. هيدي ما بتصير. فلازم كل إنسان يطمن حاله إنه البانكربسي هي شغلة شخصية، واعرف إنه إذا كان الخيار الوحيد إنك تقدم بانكربسي، إلا إذا أنت ردت تشارك بهاي المعلومة للآخرين، ما حدا رح يعرف فيها. هيدي أول وحدة. هيدي اتس برايفت، يعني المعلومات لما واحد بيعمل إشهار إفلاس، هيدي ما حدا بيعرف فيها غير الشخص اللي أعلن إفلاسه. مزبوط. أوكي. مزبوط. هيدي أولاً. ومعنا المحامي مايكل بنكستين. Welcome back, Michael. Thank you. Hopefully this sounds a little bit better. Much better. تاني شغلة يا حسين، الإنجيل بيقول، وأنا أكيد القرآن بيقول ذات الشيء، ما تشوف الأشل بعين جارك وفي بحصة بعينك. مزبوط؟ حلو. أوكي. منشوف الأشل بعين جارنا وقت في بحصة بعيننا، مش أش بعيننا، في بحصة بعيننا. We should not judge. أول شيء نحن خلقانين بعصر إن كنا جايين من الشرق الأوسط ولا اللي عايشين حتى في الولايات المتحدة، ما في شيء اسمه financial education. أوكي، كلنا عم نتعلم أوقات من أغلاطنا أكثر من
الاشياء الجيده اللي بنعملها. نعم. اذا غلطنا فليكن، خلينا نغلط. نحن منا احسن من رئيس جمهوريه امريكا اللي مؤدى افلاسه 4 مرات. نحن مش احسن من واحد من اعظم رؤساء جمهوريه. بعرف في كثير من المستمعين ما بيحبوا رئيس الجمهوريه اللي حالي. خلينا نحكي عن ابراهام لينكولن، خلينا نحكي عن والت ديزني، خلينا نحكي عن هاينز اللي عامل هاينز كاتشب. فيني اعطيك اكثر من 25 اسم نوابغه وعظماء اسمهم بالتاريخ، اسمهم من بعد وفاتهم بعده بالتاريخ اضطروا لسبب او لاخر يقدموا افلاسهم. نعم. Who are we to judge؟ لهذا السبب الدستور الامريكي، لهذا السبب كونغرس عامل قانون اسمه The Bankruptcy Code بيعطي كل إنسان فرصة جديدة كل 7 أو 8 سنوات. بعدين بالإضافة حسين، نعم. هل تعرف أنت what is the number one reason why people file bankruptcy في الولايات المتحدة؟ أنا I would assume إنه هن فايتين بمشاكل أو شيء إنه هيك. بتعرف شو هي أكتر شيء؟ لا. unpaid medical bills. السبب الأساسي لأكثر نعم لأكثر عدد من البانكربسيز في الولايات المتحدة هن عالم ما بيكون عندهم انشورنس، بيضطروا يفوتوا على المستشفى، it's a large bill وما بيقدروا يدفعوها. في عالم تخسر الجوب تبعها، ولهذا السبب مثل هلا مثل العالم اللي هلا مش عارفة حالها، خاصة الجوب تبعها لأنه بعد ما عرفت. العالم اللي رح يخف مدخولها، العالم اللي بسبب مرض ما عاد فيها تطلع مصاري وقدمت افلاسها. يعني اوقات حسين الاسباب هي ما خاصه through nobody's fault. يعني وحتى لو كانت خاصه فينا it is okay، معلش بنتعلم. مزبوط. نتعلم. والله برافو عليك. I like that. عم تحكي مزبوط انه واحد اوقات مش بايده. يعني اذا واحد ما عنده for example health insurance وصار معه شيء، ما كل واحد معرض يصير معه مشاكل صحيه وراح على المستشفى. بتعرفي ان عندنا بالمستشفيات هون بيسفوك البل هالقد، يعني فهمي كيف؟ واوقات منك بقادره يعني تعملي يعني تدفعي هيدا البل بسبب انه انت معوده عندك مدخول على قد بلاتك. بيجيكي شيء انت منك عملتي له حساب. You're not gonna be able to get money for it. بس حتى لو غلطنا، حتى لو فشخنا أكثر من قدرتنا، من المستحسن ما نعمل هيك. بس بالحياة للأسف أغلبية الأوقات نتعلم من أخطائنا، ونحن ما عندنا financial education، بالأخص نحن اللي جايين من الشرق الأوسط. حتى هون في الولايات المتحدة ما في financial education. شخص من الأشخاص اللي أنا بتسمع له دائما ديف رامزي، اللي هو financial expert، قدم إفلاسه، هو مقدم إفلاسه، هو financial expert، وقلب حياته وتعلم من أخطائه وصار يعيش below his means، مش up to his means ومش above his means. وهلأ صارت ثروته أكثر من $50 مليون. قدم إفلاسه وهو financial expert، عنده عشرات ملايين الفولورز. The Dave Ramsey Show. Attorney Michael Bnksteen, did you know that Dave Ramsey, the financial expert, had in his previous life filed bankruptcy? I did not know that. That's very interesting. You know, there's a lot of people who have done that, from athletes to prominent politicians. I think the founders, when they wrote the United States Constitution, understood that political freedom is meaningless if you don't also have some economic freedom. So I don't think it's an accident that founding generation wrote right into the Constitution that Congress shall pass laws pertaining to bankruptcy. Absolutely. They were brilliant. They were simply brilliant and way ahead of their times. And that is why the Constitution is such a living document 400 years later. واو. اوكي، خلينا نبلش جمانة بالموضوع نفوت فيه اكثر لموضوع الحلقه اليوم. اكيد برجع بذكر نحن متابعينا ومشاهدينا انه فيكم تسالوا سؤالاتكم من خلال البث المباشر، اكيد على واتساب ميديا نتورك في الاخبار ويب تي في، كمان على ستينج تي في ايربك نحن عم نتابع الكومنتس تبعكم، وكمان الجاليه العراقيه في ولايه ميشيغان حيلا سؤال عندكم اياه فيكم تطرحوه. واكيد كمان اللي بيحب يتواصل مباشره، بنعرف اوقات هذا الموضوع حساس يمكن لبعض الاشخاص،
نعم. فبانه بيحب يسال سؤال بطريقه برايفت، يعني بطريقه خاصه، في دق على رقم التليفون ويستفيد من الاستشاره المجانيه. ما في تشارج على الاتصال اكيد على الاستشاره. فيكم رقم التليفونات باسفل الشاشه 212 470 5122 و 248-557-3645. فيكم تدقوا على هيدي الارقام وتسالوا حيلا سؤال خاصه بالبانكربسي، او عم توجهكم مشاكل ماليه لحتى تشوفوا شو هن الخيارات الموجوده لكم. المحامي مايكل بنكستين في يعطيكم استشاره 15 منت تقريبا مجانيه حتى اكثر. اوكي. المحامي مايكل بنكستين نحن بالهجره بنحدها لتقريبا ربع ساعه 20 دقيقه. أوكي. وحتى بموضوع البانكربسي الهجره والتجنس ما بنعد الاوقات، بس مع المحامي مايكل بنكستين اكثر. خليني اذا بتسمح لي Please. Attorney Michael Bernstein, your consultations are not limited to 15 or 20 minutes. That's correct. We'll go 30, 40, maybe 45 minutes because we're going to go over everything. There's a lot of people, I think, that meet with somebody and they think that they can blow through their entire financial life in 10 or 15 minutes. We put a little bit more work on the front end to make sure that there isn't any untoward, unexpected surprises down the road. Very good. Let me ask some of the questions because عم بيروحوا السؤالات because when there is questions بيصيروا ينزلوا لفوق وما عادش يبينوا عندي على الستريم. So if I can ask some of those questions, I'll ask 2-3 questions just to start with and then I'll go back. أكيد يا أيمن السين تحياتي لكم لضيوفكم. تغريد she said if you guys can talk about unemployment sometime إن شاء الله تغريد we will. سهيب حسين يعطيك العافية أستاذ حسين، كل الشكر لضيوفك بنصائح مجانية. سؤالي إذا كان عندي محطة بنزين أجار من 2008 لحد هلأ ما عم بخلص من كريدت كارد استعملته بهداك الزمن وكل سنة ما بيرجع لي فيدرال تشيك وما عامل بانكربسي. اوكي سو هل الكريدت كارد تبعه is a corporate credit card ولا a personal credit card؟ اوكي most likely هذا الشيء. اوكي. Attorney Michael Bernstein, somebody asked the question. He owns a gas station and has been having a huge credit card bill since 2008. He does not get any federal tax refund because of his credit card. So assume there is a judgment against him if they are intercepting his federal tax refund. What can he do? Well, at this point, because they have a judgment, that's correct. They can garnish 25% of his gross wages. They can hit his bank account. They can intercept tax refunds. I would say if it's a really large amount to the credit card, if he qualifies for bankruptcy and he filed for a bankruptcy, whenever you file bankruptcy, there's something called an automatic stay that goes into effect. That means that your creditors cannot engage in any activities for purposes of collecting a debt. They can't call you, they can't write you, they can't sue you, they can't garnish you, everything has to stop. Right. So لنرجع نجاوب الأستاذ ممكن يكون نحن خلينا نوضح إنه عم نعطي معلومات كتير عامة. Yes. مثل ما قال المحامي مايكل بنكستين ما فيك تلخص حياة إنسان ومسيرته المادية ب10 دقائق وربع ساعة و20 دقيقة. مش هيك في فرق كبير بين الاستشارة بالبانكربسي وبين الاستشارة بالإيميغريشن. مزبوط. عم نحكي بطريقة عامة، وبطريقة عامة إذا عم بياخدوا منه الفيدرال تاكس ريتيرنز معناتها الكريدت كارد كومباني راحت على المحكمة وقدمت دعوة ضده. وقت الإنسان بده منك مصاري حسين وبيقدم دعوة ضدك بيقدر ساعتها ياخد لحد 25% من المعاش تبعك اوتوماتيكلي. شو عندك بالبنك اكاونت بيقدر ياخده، وكل شيء فيدرال وستيت ريفند بيقدر ياخده. all things being equal يمكن الحل الوحيد لهيدا الاستاذ بعتذر اسمه احمد سهيب بعتذر بناء على المعلومات اللي اعطانا اياها but without knowing more بلا ما نعرف اكثر من هيك. اذا قدم بانكربسي ساعتها المصاري كلها بدها تروح، بدها تنمحي. يعني ما بقى فيهم يلاحقوه، ما بقى فيهم يتصلوا فيه، ما بقى فيهم يتصلوا بالعمل تبعه، ما بقى فيهم يروحوا على البنك اكاونت تبعه ولا على الفيدرال ولا على الستيت تاكس ريفند تبعه. هيدي فوائد
اقدام الافلاس، انه اول ما تقدم بالمحكمه، مش اول ما تطلع النتيجه، نهار اللي بتقدم نهار المحكمه تبعت انذار، بتاخذ تقريبا 10 ايام. لنقول نحن اليوم قدمنا باسم موكل طلب بانكربسي، وهذا الشخص عنده 5 كريدت كارد كومباني وحدا تاني عم بدقوا له كل يوم. توصل لانه كل شيء از اي فايلد، يعني فايلد عبر الكمبيوتر. اليوم انعمل اي فايل، ضمن 10 ايام بتكون المحكمه بعتت رسائل لكل اصحاب الدين انه ما بقى تحكوا، ما بقى تتصلوا فيه، ما فيكم تقوموا دعوه ضده، ما فيكم تطالبوه، ما فيكم توقفوا الكهرباء عليه، ما فيكم توقفوا التليفون عليه اذا كانت لنقول دي تي اي انرجي مش دفع لها، لانه هو هلا صار في شيء اسمه اوتوماتيك ستاي. نحن دائما بنقول للاشخاص اللي بيجوا لعنا اذا بيعرفوا حدا بده يقرب يوقف لهم شيء، مثل مثلا there is a شرف نوتس للكهرباء او شرف نوتس للغاز، بنقدم دغري بانكربسي وما بننطر المحكمه تبعت تبلغ دي تي اي، نحن بنبلغها، بنبعت فاكس دغري ومع نسخه من الطلب اللي قدمناه مع المحكمه، وهيدا انذار لدي تي اي، انذار ل جنرال الكتريك، انذار لاكسفينيتي، انذار لاي تي ان تي، انذار للبنك اللي بدها تاخذ المصاري او بدها تاخذ، بعتذر، البيت بدها تقشط الانسان البيت، انه ما بقى فيهم يعملوا شيء لانه قدمنا دعوه، يعني كل شيء gets frozen. نايس، معلومات كتير مهمة. جمانة في سؤال يعني رجعنا طلبنا منه يرجع يكتبه، كتبه اوكي. من نوار بيقول انا كان عندي شركة وما في اسد كل القروض، في 2 ما اقدر اسكرهم والباقي في اكمل واسددهم، في اعمل نصف وابقي على النصف الثاني. بفتكر سؤاله رح اتاكد من المحامي مايكل بنكستين بخص كوربوريت بانكربسي. بتصور بدك عيد السؤال جمانة لانه شركه شكله هو عم بيحكي انه نعم. هو عنده شركه وما في he cannot basically pay the loans. في عنده 2 عم بيقول هو. نعم. Attorney Michael Bernstein, one of our listeners is asking, he does have a business and he has several loans for the business. He's able to pay some of the loans and be current on them, and he's unable to be current on all of them. Can he file bankruptcy for some but not all of his loans and discharge them, meaning wipe them out, kill them in bankruptcy? Well, when you file for bankruptcy, unlike non-bankruptcy options like a debt negotiation, for example, in bankruptcy, generally you can't decide that a particular creditor is going to be included or not included. I'm not a Chapter 11 expert, but I liken it a lot to a debt repayment plan for an individual, a Chapter 13, where you can't decide that a particular creditor will be involved or will not be involved. For example, in a Chapter 13, if you're current on your house, you can continue to pay your house directly outside of the plan, but it isn't the case that you can't disclose the mortgage. So there let me may clarify that. Sure. And by the way, what is the list of the creditors that you file? What is it called again? It's called the creditor matrix. That's the list of your creditors who have notice of the bankruptcy. Okay. حسين خليني جاوب بطريقتين. أولاً مثل ما شكيت بفتكر سؤاله corporate bankruptcy. مزبوط. بفتكر إنه كشركة بهمه يقدم إفلاس على جزء من الديون بس مش الكل. نحن حالياً لأنه بنعرف عم يجينا كتير اتصالات، نحن we are interviewing as we speak for a corporate bankruptcy attorney. المحامي مايكل بنكستين هو بس personal bankruptcy attorney. Very good. يعني chapter 7 و chapter 11. بس خليني أقول كقاعدة عامة، حسين وقت الإنسان بيقدم إفلاسه بده يفند للمحكمة كل ديونه، الديون اللي قادر عليها والديون اللي مش قادر عليها. رح أعطيك مثل، لنقول إنسان عم بيقدر يدفع payment تبع بيته وعم يقدر يدفع payment تبع سيارته، بس ما عم يقدر بقى يدفع البيمنتس تبع الكريدت كاردز تبعه. وقت بيقدم إفلاسه بده يبلغ المحكمة إنه في البيمنت تبع بيته، بده يبلغ المحكمة إنه في البيمنت تبع سيارته، وبده يبلغ المحكمة إنه في بيمنت تبع الكريدت كاردز تبعه. لازم يعطي كل الكريديترز تبعه، يعني أصحاب الديون. إذا ضل يدفع البيت تبعه ما يعطى الهم، ما رح يكون بالبانكربسي. إذا ضل يدفع السيارة تبعه ما يعطى الهم، السيارة رح تضل له. بس البانكربسي لشو بتصير؟
بتصير للكريدت كاردز اللي هو ما قادر بقى يدفعهم. اوكي كثير منيح. قانون الاشياء معقد شوي، لانه بتذكر حسين وقت اللي انا بلشت اتعلم عن قانون الافلاس من 2.5 سنين، كمان كانت كتير صعبة علي، وشوي ورا شوي ورا شوي ورا شوي تعلمت، وطبعا ما بعرف كل شيء. اوكي اكيد نوار رجع شرح انه شركه so you got it right جمانة so it's a corporate bankruptcy. عمار بيقول مشكورين على جهودكم فعلا رائعين. نبيل طيبة بيقول great information. كوساي بيقول I wanna the business card for the lawyer. أكيد كوساي رقم التليفون موجود على الشاشة اللي هو 212-470-5122 و 248-557-3645 موجودين بأسفل الشاشة. ففيكن إذا عم تطلع على الشاشة على إيدك الشمال موجودين تحت بكعب الشاشة، ففيكن تشوفوا أرقام التليفونات، ما عم نشيلهم عن الشاشة نحن، فموجودين يعني طول الحلقة. وأكيد أنا على طول بس تخلص الحلقة برجع على الكومنتس تبعكم وبشوف مين كتب كومنت وبحط له أرقام التليفونات على طول. إيمان يمكن سؤال خارج موضوع الحلقة إن شاء الله بنحكي فيه بعدين. إيمان عم تسأل هل يا ترى رح يبعتوا ستيمولس شيك غير ال 1200 بيكوز عم بيقولوا إنه بيبعتوا 2000، فإن شاء الله هيدا بعدين بنحكي فيه إذا الله في راد. حكي بالموضوع، ورئيس الجمهورية أكثر من مرة والسكرتيري تريجري أكثر من مرة قالوا they are open. نور عم تسأل حتى بعد ما ينتهي البرنامج تكون الاستشارة مع المحامي في أي وقت مجانية؟ أرجو التوضيح. دائما الاستشارات في مكتبنا دائما وفي كل المجالات، حتى في مجال الهجرة والتجنس مجانية. بليز اعرفوا انه this is how it is. موجودة على الويب سايت تبعنا، دائما كنا هيك ورح نضل هيك بإذن الله. والاستشارة مع المحامي مايكل أكثر من ربع ساعة، نص ساعة، ساعة، ومجاني. تجتمعوا معه رح تفهموا شخصيته، طيبته، جدارته. سؤال من عبد الله، وفي سؤال من مهدي. اكيد انا بدي فوت بالموضوع صراحه، رح اسالكم السؤالات وبنفوت بموضوع بلش نشرح عن البانكربسي، شو الديفرنس بين شابتر 7 and شابتر 13 وكل هيدي المواضيع. بس خليني اخذ هودي السؤالين. مهدي بيقول why would you get denied if you file bankruptcy؟ شكله he got denied مع مهدي. وعبد الله بيسال I have a question if I have a judgment against me already and it was sent to the IRS, would they be able to take my stimulus check because I still haven't received mine? And thank you. Attorney Michael Bernstein, do you want to answer the second question first? The IRS part or the yes. Chapter 7, Chapter 13 part? No, the IRS stimulus check garnishment. Exactly. Yes. He has a judgment against him. Would the IRS take the stimulus check? It's not the IRS. Okay. No. It's very important for people to realize that economic stimulus check that they are receiving is not exempt from collection activities. Oh. So if someone looks like they've been sued, or they think they're going to be sued, it's a great idea to come find out what your rights are as soon as possible. 866 Your Rights, or online at yourrights.com/bankruptcy. There's a way you can make an inquiry through our website. حسين اللي عم بيحاول يقولوا انه الشخص اللي في دعوة ضده مش IRS اللي رح تاخذ له الستيمولس تشيك، صاحب الدين اللي عنده امر من المحكمة رح ياخذ له الستيمولس تشيك. سو نقطة توضيح. سو the answer is yes. والمحامي مايكل كتب بلوج عن هذا الموضوع. انتقالا لتاني سؤال، ليش الانسان ممكن ينرفض؟ بس قبل ما سوري جمانة، بس حتى نوضحها بشكل عام. سو اذا حدا عليه جادجمنت يعني طالع عليه قرار من المحكمة يعني وقام دعوة ضده، اوكي، وبسبب الدعوة طلع امر ضده، مش انا وياك بدي منك مصاري بقدر اعمل، لا، بدي اقيم دعوة ضدك لا سمح الله واخذ امر من المحكمة لحتى اقدر نفذ على الامر من المحكمة. بس تاخذ امر من المحكمه everything بيصير يعني بياخذوا منه. يعني حتى الستيمولس تشيك عم بيسالوا عنه كان فور اكزامبل شو قالوا لعبد الله اتس بارت اوف ات، يعني اذا ما لقوا مصاري بياخذوا الستيمولس تشيك. مزبوط. طيب السؤال الثاني اللي هو من مهدي why would you get denied if you file bankruptcy؟ ليش انه ممكن because he does not have a good lawyer, attorney Michael. No, it is true. You will understand why in a minute. يلا. There's a lot of reasons why a person can get their case dismissed. And this is why it's really important that someone doesn't try to do this on their own.
You can find all the forms online. You can put 65 some odd pages of paperwork together. But a simple thing like not attaching a certificate of completion for your first credit counseling would cause your case to get dismissed. There's certain deadlines that have to get met. What if I'm sorry? What if this person has a lawyer and their case got rejected or dismissed? What would the reason be? Well, the reasons could be many. For example, that's in an answer also to your question earlier about how long is the consultation. That's why it's maybe 30, 40, 45 minutes, because we look for things that could trip up your case, things that could go wrong. Many things are very simple to fix if you catch them early. So, for example, if you've made a payment to an insider, someone you're related to by blood or marriage, for money that you owe them within the year before the case is filed, that can cause some problems. And that's something I look for. And if I can catch that before the case is filed, there's ways to fix that. Mm-hmm. Another example is if you've made a fraudulent transfer, and that's defined not as having any fraudulent intent, but if you have made a transfer of property within the last 6 years before the case is filed for less than market value, that can also cause problems in your case. So حسين، خلاصة الأمر إذا في شفافية بين الموكل والمحامي، وإذا المحامي عنده الجدارة، مش مفروض يتقدم بانكربسي تنرفض. مشان هيك قلت لك هذا الشخص ما بيكون عنده a good lawyer. but هون I have to assume بده يكون حقوية. ما بيقدر الموكل يخبي عن المحامي، لأنه كيف بده يقدر المحامي يعطيه النصيحة المضبوطة؟ كيف بيقدر المحامي يحميه إذا عم بيخبي عنه؟ لا نقطة كتير مهمة جمانة ذكرتيها. أكيد الفولو أب من عبد الله جمانة بيسألك thank you for the answer but would it show in my account first before they withdrew it? So would it go to his account and they withdrew it right away, ولا they withdrew it before it goes to his account? I don't know the answer. Attorney Michael Bernstein, do you know whether the money, the stimulus pack money, will be deposited and then taken? I have heard it's deposited and then taken the next day. I have heard a number of things. I've heard people say they never got it at all because the bank intercepted it as soon as it hit the account. I've had people say, oh, it hit the account and then I checked back 3 or 4 hours later and it was gone. That may depend on how quickly the financial institution that you bank at processes it. Very good. اكيد في كتير كومنتس بيتشكروكم. حسن بيقول very good topic. سهيب بيقول شكرا لطرحكم سؤالي وكل التحيه للضيوف. خليني انا بلش اكيد حيلا واحد بيحب يسال سؤاله من خلال التعليقات والكومنتس. فيكم تسالوا سؤالكم على مربع التعليقات ونحن ان شاء الله عم نراقب التعليقات و من كل شوي بنسال كم سؤال. اكيد في لك تحيه استاذي جمانة من عبد العال محمد من يوتيوب عم يحضرنا كمان، فبيوجه لك تحيه. وآلاء كمان بيوجه لك تحيه كمان من اليوتيوب شانل تبعنا. اكيد تحيه اللي عم يحضرونا على اليوتيوب شانل تبعنا كمان. ففيكم تكتبوا سؤالاتكم بمربع التعليقات. واللي بيحب يتواصل مباشره مع المكتب المحامي جمانة كيروز بدون ما يكتب كومنت كمان في يعمل هذا الموضوع خلال الحلقه وبعد الحلقه وباي وقت فيكم، يعني بس لحتى نوضح هذا الامر، باي وقت فيكم تتصلوا. ورقم التليفون هو 212-470-5122 و 248-557-3645. خلينا نبلش بنشرح استاذي جمانة ومستر مايكل بنكستين. خلينا نشرح عن الفرق the options فيه. how do you choose انت if he's gonna go with chapter 7 ولا رح يروح مع chapter 13? do you decide ولا do the the circumstances decide? Who decides that and how do we decide that? Well, when I meet with somebody and I tell them, oh, we're going to decide if bankruptcy is the best fit or not, and then if bankruptcy is the best fit, what's best for you, chapter 7 or chapter 13? It's a combination of your income, your expenses, your assets, your liabilities. So one thing I tell people is that I try to fit you into a chapter 7 bankruptcy if I can, because in answer to your question from I would say about 5 minutes ago, what's the difference between chapter 7 and chapter 13 is that chapter 7 is a debt liquidation bankruptcy. That's where from the filing of the case to getting your discharge is about 3 months. Sometimes the court will keep the case open administratively for a couple of months after that. But in any event, typically
From the filing of the case to getting your discharge, that's the part that wipes out the debt, and having the court close the case is 6 months or less. And you typically pay nothing to your unsecured creditors. That's credit cards, medical bills, personal loans, payday loans, deficiencies on automobile repossessions, garnishments, judgments, lawsuits, what have you. Chapter 13 is a little bit different. That's where you pay what you're able to pay over some period of time. By law, not less than 3 years, not greater than 5 years. But I always tell people, I'm going to try and fit you into a Chapter 7 if I can, and only if you fail to meet one of those conditions that you need to meet will we transition the conversation over to what does a Chapter 13 look like. يعني بالمختصر حسين، نعم. حلم كل إنسان وأمنية كل إنسان إنه يعمل Chapter 7. ليش؟ شو السبب؟ نعم؟ شو السبب؟ لأنه من البداية للنهاية بتاخد أقل من 6 أشهر، أرخص، تخلص ب6 أشهر. Chapter 13 بتاخد بين 3 سنين و5 سنين. Chapter 7 بيعفوك عن دينك 100%. Chapter 13 عم بترد جزء من الدين، عم بياخد معك بين 3 و5 سنين. يعني إذا أنا قدمت Chapter 7 وعندي $100,000 كريدت كارد، انعفيت عن $100,000 كريدت كارد وبفوت على المحكمة وبطلع من المحكمة بأقل من 6 أشهر. إذا أنا مني مؤهلة، وهلا بقول لك أيمت ما بكون مؤهلة لهالكريدت كارد لأقدم Chapter 7، بدي أقدم Chapter 13. إذا قدمت Chapter 13 مسيرتي بالمحكمة بين 3 سنين و5 سنين، $100,000 مني معفية عنها نهائياً. رح رد جزء منها، مش رح ردها كلها، ومش رح انعفي عنها كلها مثل Chapter 7. مشان هيك أمنية كل إنسان يكون Chapter 7، بس مش كل إنسان قادر يكون Chapter 7. مين اللي بيقرر؟ مش الشخص اللي بيقرر، مش المحامي اللي بيقرر، الظروف تبع الشخص هي اللي بتقرر. الإنسان اللي عنده كتير equity، اللي عنده equity ببيته، اللي عنده كتير equity، هيدا الإنسان حتى لو راد يقدم Chapter 7 مش رح يقدر يقدم Chapter 7 لأنه غير مؤهل. وحتى لو جرب يقدم Chapter 7 إن كان هو أو إن كان عبر المحامي تبعه، البانكربسي تراستي رح يرفض له إياها، is going to dismiss the case، وبده يضطر يقدمها Chapter 13. So كل إنسان بيحب Chapter 7، بس مش كل إنسان مؤهل Chapter 7. خليني بس فوت بالديتيلز شوي إذا فيك جمانة. لما كان عم بيقول المحامي مايكل بنكستين عم بيقول non-secured debt، فاهمين كيف؟ شو هو non-secured debt؟ What falls under that category؟ يعني هل يا ترى المورجج تبع البيت بيعتبروه non-secured؟ أنا بعتقد هيدا secured، مش هيك؟ إذا فيكم تعطونا شوية هيك مثل example شو هن النون سكيورد وشو هن السكيورد ولا ممكن إنه ينمحوا من الركب تبعك. I can explain that to you in about 30 seconds. What I tell people. No, take your time, please. We want them to learn. We want them to learn and 60 understand. seconds then. I like that. Okay, so when you decide, okay, what's secured debt, what's unsecured debt? You can think of secured as a really old-fashioned way of saying tied. You'd never say secure your shoelaces so that you don't trip on your shoes, but you can think of it that way. So a mortgage is secured because the mortgage is tied to the house. If you don't make the mortgage payments at a certain point, they can foreclose on the house. You think of a car note the same way. A car note is secured because it's tied to the car. If you stop making the payments to the auto financer, at a certain point, they're going to take the car back. That's not the case with unsecured debt. Credit cards, medical bills, personal loans, payday loans, what have you. It's not tied to any tangible item of value. That's why the interest rate is so much higher on the unsecured side. So في نوعين من الدين. في دين secured يعني معلق مرهون، يعني عم يعطوك مصاري بس راهنين شيء بالمقابل ليتأكدوا انه بترد المصاري، واذا ما رديتها بيحصلوا على شيء او على جزء من اللي رهنوا. البيت is a good example. البنك ما رح تعطيك $250,000 بلا ما ترهن البيت. إذا أنت عجزت عن الدفع، في عندهم البيت بيقدروا ياخدوه، على القليل بيقدروا يبيعوه، والمصاري اللي بعدهم بدهم إياها منك بياخدوها. نعم. بالكريدت كاردز وقت الإنسان حسين بيتصل ليفتح كريدت كارد، ما في كريدت كارد بتقول له بدي ارهن السيارة تبعك أو بدي ارهن المجوهرات تبعك أو بدي ارهن البزنس تبعك. ما بترهن، بس المشكلة هي إنه النسبة، لأنه الخطر كتير كبير إنه إنسان يعجز عن الدفع، وفي خطر أكبر إنه إنسان يقدم إفلاسه. مشان هيك الكريدت كارد
تعطيك نسبة كتير عالية، لأنه هيدا نوع دين منه مرهون. لتأمن على حالها تعطيك كريدت كارد، بس تعطيك عليها نسبة كتير كتير عالية. كريدت كارد منهم سكيورد، لأنه منهم مرهونين بشيء. البيت دايما مرهون، البيت دايما مرهون، السيارة مرهونة. إذا أخذت قرض وما دفعت على سيارتك يجوا they repossess your car، بسموها repo your car أو repossess your car. مرهونة بالسيارة، يا بتدفع يا بتخسر السيارة. غير الكريدت كارد في شيء non secured other than credit cards؟ يمكن دين بيني وبينك يكون unsecured، إلا إذا أنا ردت to secure it. Can you give other examples of unsecured debt? It's mostly credit cards. Well, credit cards is one example. Another example is medical bills. There isn't really anything they can take back. It's not as though the doctor's going to re-break your arm if you can't pay him or her. So there's really nothing to take back or do. Medical bills are a good example of that. Some income tax debt is considered unsecured and can also be gotten rid of in a Chapter 7 bankruptcy. It depends on whether or not you timely filed the returns and how many tax years ago it was, but that is something that's potentially available also with income tax debt. Income tax debt. Okay. حسن عم بيسأل هل يا ترى can he make if he's able to make payments in an installment, he cannot pay the whole thing at once, can he like work in a way in installments? What is he talking about? Okay, Hassan, إذا بعدك عم تحضرنا, what are you talking about? Credit cards, what's the case? So we can basically ask the question. Let's assume he's talking credit cards, Jumana, that he's not able to pay the whole amount that's due at the, at once. Thank you for asking, because we began the show by talking about that there's sometimes, depending on the person and their circumstances, sometimes there are options other than bankruptcy, which is called debt renegotiation. So this would be a good example. Attorney Michael Bnekstein, if you can explain to somebody, if I owe $50,000 to my credit card company and I cannot pay it, can I work out a payment plan? You can work out a payment plan. Some of the options that are available outside of bankruptcy are debt negotiation, for example. Now, debt negotiation itself is not a payment arrangement. That's where you're actually saying that there's only a certain amount that I can pay, and it's a lump sum payment. But for example, let's say somebody sued you and they've gotten a judgment, and they're now trying to garnish you for 25% of your gross wages. You can file, or you can have someone file on your behalf with the court a motion for installment payments, saying, hey, judge, instead of 25% of my gross wages, I think I can pay $50 a month or $100 a month or what have you. Michael, I think the question is not about that. I think the question is about debt renegotiation. Can you give us an example of someone who would benefit from debt renegotiation in lieu of and instead of filing for bankruptcy? Oh, yes. So, for example, if you have someone who has a large amount of credit card debt, but they have a large amount of equity in their house, if you have more equity than you could protect and in your Chapter 7, so that seals off a Chapter 7. But there's some people that have a large amount of credit card debt, a large amount of equity in their house, but a very small disposable income at the end of the month. So they wouldn't be able to put a Chapter 13 plan together to pay what they're able to pay over time. That may be an example of working out some kind of debt negotiation where over a 12 to 18 month process, you're holding on to the amount of money that you can hold on to fund the settlement in a lump sum at the end of the process. And maybe you could get it down to 40 cents on the dollar, maybe 45 cents on the dollar. Not the perfect solution. I mean, you always want to go for, if you can, get rid of all of the debt. But if you can't get rid of all of the debt and you can't put a Chapter 13 plan payment together, debt negotiation may be another way to go. Does debt negotiation have the same consequences as the bankruptcy, or as different consequences? Well, in terms of the hit that you take to your credit score, Chapter 7, Chapter 13, and debt negotiation will have about the same effect. But to which I would say, though, whether it's a Chapter 7 or a Chapter 13 or a debt negotiation, if you can get past that debt, if you can resolve the issue so that you're not getting behind on anything moving forward,
then your credit score will improve over time. So let me interrupt for a minute. Let me explain to you, Hussein, why even if you are negotiating your debt and you're not filing for bankruptcy, your credit score will also be affected. Because attorney Michael Bernstein did not say that. When he is attempting to negotiate with credit card companies for a lower payment, we instruct people to stop paying that credit card company. Because, Hussein, if you're still paying that credit card company, why would they come to the bargaining table and accept 50 cents on the dollar? So you have to show them for 3, 4, 5 months that you cannot pay your credit card. What do you think will happen to your credit score during that time? And then even during the negotiation, because attorney Michael Bernstein tells me it takes up to a year and a half for you to reduce your 100,000 to 40,000, 30,000, whatever it is. During all that time, you are not paying your credit card every month. So what do you think is happening to your credit score? It's going down. So in that respect, it's exactly what will happen to your credit score. It will be bad temporarily, much like filing Chapter 7 or filing Chapter 13. Very good. Yani, very good explanations, to be honest with you. Thank you. And I would like to add to that. Please, go ahead. A person shouldn't decide Chapter 7, Chapter 13 debt negotiation based on the impact to the credit score, because the impact of the credit score is going to be about the same. There's other better reasons why you should be a Chapter 7, a Chapter 13, or a debt negotiation. There is a question from Facebook. They're saying, which option is better if I want to buy a house and I don't want to wait too long? Like, which option will allow me to buy a house after a shorter period of time than the other option between Chapter 7 and Chapter 13? So we're assuming she has no equity. Yes. So let's say she filed for bankruptcy. Her name is, let me double check. Samia, perfect. So let's say she filed for bankruptcy. Let's say she filed Chapter 7 or Chapter 13. How long she needs to wait before she's being able to buy a house on each option? What I have seen is it can take up to 4 years after the filing of a bankruptcy or the completion of a debt negotiation for the credit score to improve enough to get a mortgage. That's not a hard and fast. I've seen people in the middle of a bankruptcy qualify for a mortgage. But the better thing to do if she wants to get a house, maybe get the house first and then file for bankruptcy. I've had people get a house and then a week and a half later file for bankruptcy under the right circumstances. جمانة فيك تترجمي هالنقطة لأنه كتير مهمة؟ Please. نعم. عم بيقول الكريدت سكور تبع الإنسان إن كان قدم Chapter 7 ببلشها وبيخلصها ب6 أشهر، ولا قدم Chapter 13 ببلشها وبيخلصها بين 3 سنين و5 سنين، أو عم يعمل debt renegotiation، يعني ما قدم bankruptcy بس عم يتفاوض مع الكريدت كاردز تبعه. بكل الأحوال الكريدت سكور تبع هيدا الإنسان رح يكون كتير واطي لدرجة إنه أغلبية الأوقات ما بيقدر يروح على بنك ويقنع البنك إنه تعطيه قرض ليشتري بيت. مش إنه قديش وين الأحسن، لو شو ما كان البانكربسي، إن كان 7 إن كان 13 ولا إن كان debt renegotiation، الكريدت سكور تبع الإنسان ب3 كيسز رح يكون كتير واطي، بده يشتغل يبني لحتى يرجع يعديه. هيدي بتاخد على القليل 2 سنين. فقال إنه في بعض الأشخاص للأسف تاخد معهم لحد 4 سنين ليرجعوا يبنوا الكريدت سكور تبعهم. اللي عم بيقولوا هو إنه إذا إنسان بده يقدم بانكربسي لأسباب مثلاً كريدت كاردز وحلمه يحصل على بيت، خليه يشتري البيت بالأول ويقدم بانكربسي بعدين، وطالما بيقدر يدفع البيت بضل له. لأنه إذا قدم بانكربسي ونزل السكور تبعه، هو بده ينزل السكور إنه عنده بيت ولا ما عنده بيت. إذا عندها القدرة السيدة سامية تشتري بيت وبعدين تقدم على بانكربسي، فيها تحافظ على بيتها، وإذا نزل السكور، مش إذا نزل رح ينزل السكور فليكن، لأنه ما عندها a big purchase anymore تعمل لأنه اشترته للبيت. حلو نقطة كتير مهمة to be honest with you. That's a great advice. I mean, thank you Michael and Jumana. I mean, if someone لا سمح الله is thinking about bankruptcy, if you are thinking about bankruptcy وبدك تشتري بيت، اشتري البيت قبل
اذا ما بدك تنطر سنتين او whatever the case might be ليرجع السكور تبعك. يرجع السكور يرجع يقوى. اشتري بيت هلا، ويعني عم بيقول فيك انه اشتريت بيت هلا بعد جمعه فيك تعمل بانكربسي وتخلي البيت، ما بتخسر البيت. يعني هي النقطه كثير يعني فكر فيها منطقيا. خليني اتعامل مع البنك قبل ما تعرف انا بدي اقدم بانكربسي، مظبوط. فكرتني حالتي جيده وخليني اخذ القرض وخليني بلش من المورجج، وبعدين بروح وبتخلص من الديون الاخرى اللي ما بقى بدي ادفعها. جمانة يوسف عم يسأل، معلش بدي التليفون محامي لحقوق العمال. المحامي علي بغدادي. سو عندكم يعني في كمان، مش هيك؟ نعم اوكي المكتب. اوكي يوسف، سو نفس الرقم التليفون. يوسف بتدق على نفس رقم التليفون، بس بتقول لهم شو بدك انت، يعني شو هي الكاتيجوري تبع الكيس تبعك، وبيست على انت شو الكيس تبعك بيبعتوك على المحامي المختص. يعني اذا كيس هجرة بيبعتوك عند سام سيف، اذا بانكربسي عند مايكل، اذا حقوق العمال مثل عم تسالنا سؤال علي بغدادي قلتي مدام جمانة؟ المحامي علي بغدادي. المحامي علي بغدادي. فاكيد نفس رقم التليفون فيكم تدقوا عليه مثل ما عم نشير نحن خلال الحلقه. 212 رقم التليفون هو 212-470-5122 او 248-557-3645. وما تنسوا انه الاستشاره مجانيه، ما بتدفعوا شيء على الاستشاره. جمانة، كثير ناس بتخاف فور اكزامبل انه تعمل بانكربسي، مش لانه هي يعني they don't qualify او هن فور اكزامبل ما بدهم، بيخافوا بيفكروا انه بتكلفهم كثير. شو الكاست تبع البانكربسي؟ Attorney Michael Bnekstein, can you tell our viewers what the cost of a Chapter 7 bankruptcy is? I'd be happy to. Our attorney fees for a Chapter 7 bankruptcy are $575. That's it? That's correct. Wow. Okay. But there's other fees associated with it. So when you file a Chapter 7 bankruptcy, there's a $335 filing fee that has to get paid to the court. One of the things I do when I'm meeting someone is, if I've determined that Chapter 7 is the best fit for them, I also look to see if they qualify for waiver of having to pay that $335 filing fee to the court. عن تكاليف المحكمة اللي هي $335. Nice. Do you want to say in what circumstances we ask for the waiver of that $335 to the court? Certainly. If someone's net income, so whatever their gross income, you take the payroll deductions out, payroll taxes, Social Security, whatever kind of payroll deductions, their net income must be less than 150% of the federal poverty guidelines for their household size. حسين، بتتذكر الاسبوع الماضي مع المحامي سام سيف حكينا عن الفيدرال بوفرتي جايد لاين، وقلنا الانسان اللي بده يعمل سبونسر لحدا تاني لازم يكون معاشه على القليله 125 مره من الفيدرال بوفرتي جايد لاين. مزبوط. القانون بيقول بقانون البانكربسي انه اذا الانسان اللي بده يقدم بانكربسي مدخوله متواضع جدا، ممكن نطلب من المحكمه تعفيه عن $335. يعني إذا كان المعاش، إذا كان مدخوله أقل من، حسب إذا هو عائلة مؤلفة من 1، عائلة مؤلفة من 2، من 3، من 4، من 5. رح تجيك هون الفيدرال بوفرتي جايد لاين لل 2019. وضح لي المحامي مايكل بنكستين إنه عليوا شوي، بس الرقم كتير بريء. بسيط. لنقول مثلا، لنقول سلم جدلا شخص رجال ومرته، والرجال بده يقدم بانكربسي وبده يعرف إذا بيقدر ينعفى عن $335. القانون بيقول إنه إذا معاشه أقل من 150% من $16,910، يعني إذا كان معاشه أقل من $25,335 بيعفوا. لنقول عائلة مؤلفة من 5 أشخاص، إذا معاش هيدي العائلة أقل من 45,255 بيعفوا. لنقول العائلة مؤلفة من 7 أشخاص، إذا مدخولهم أقل من 58,515 بيعفوا. يعني هيدي $335 للمحكمة لنقدر نقدم الطلب، بسموه e-file. هيدا إذا كان الشخص مدخوله متواضع وهو أقل من 150% من البوفرتي جايد لاين حسب عدد الأشخاص بالبيت، فينا نطلب من المحكمة إنه تعفيه عن هيدا المبلغ. يعني هيدا المبلغ بينعفى عنه. تكاليف المكتب هي $565 فقط، وبالإضافة في تكاليف 2 إضافيين.
في شيء بالقانون بيقول انه الانسان قبل ما يقدم، تتذكر بلشنا نحكي انه ما عندنا فاينانشال اديوكيشن بهيدا البلد. مزبوط. القانون بيريد انه نعمل على القليله مرتين، مره قبل ما نقدم بانكربسي ومره نحن وبنص البانكربسي، شيء بسموه كريدت كونسلنج. يعني قبل ما نقدم بانكربسي بنعمل شيء القانون بيفرض علينا يكون اسمه كريدت كونسلنج، لنتاكد انه نحن مؤهلين نقدم بانكربسي. ونحن من بعد ما نقدم بانكربسي، بس قبل ما نخلص بانكربسي بدنا نعمل سيشن ثاني على الكمبيوتر اسمها كريدت كونسلنج. يعني هن اثنين سيشن ثاني لنتاكد انه تعلمنا دروسنا، لحتى لربما باذن الله بالمستقبل نكون مور كيرفول، لحتى ما نحط حالنا بوضع انه نرجع نقدم بانكربسي مره ثانيه. هيدول الكريدت كونسلنج تكاليف مش إلنا، التكاليف للكريدت كونسلنج. What is the cost on the credit counseling, both of them? The cost for the credit counseling is $60 total for the first and the second credit counseling. Okay. وآخر تكاليف حسين كمان هي مش إلنا، هي to get the credit report. لازم نحصل على الكريدت report. What is the cost of obtaining a credit report? It was $25 for the longest time that I had to pay the data provider. It's just recently, within about the last 2 weeks, been bumped up from $25 to $28. So it's $28 per debtor to pull the credit report. يعني خلاصة الأمر تكاليف المكتب المحاماة $565 one time only، ما في زيادة، ما في نقصان، ما في اتصالات بعدين oh we need this, oh we have to charge you that. 335 بنحاول أقصى جهدنا نطلب من المحكمة تعفي الشخص عنه حسب مدخوله وعدد الأشخاص عنده بالبيت. $60 credit counseling ل 2 sessions، و$28 to obtain the credit report. في شوية، نحن وصلنا لنهاية الوقت، بس في عندي شوية سؤالات سريعة إذا فينا ناخد quick answer. وأكيد يعني هذا الموضوع ما بيخلص بحلقة، فإن شاء الله we try to have a follow-up in the future. Anna is asking, does bankruptcy affect the spouse credit score as well? سؤال من الأسئلة اللي كنت حبيت أتطرق عنها اليوم إنه بالنسبة للcouples. Very quick answer, Attorney Michael Bnekstein. If wife files for bankruptcy, not husband, will that affect the husband's credit score? Yes or no? And when? No. If he's not one of the debtors in the case, the fact that she's filed for bankruptcy will never appear on his credit report and will not affect his credit score. بس هيدا السؤال الرجال والمرأة هيدا لازم نخصص له نص ساعة، لأنه في كتير consequences له. طيب كتير منيح. إن شاء الله أكيد بالمرات الجاية بنسأل. مهدي بيقولكم I learned a lot of new things today, so thank you. سامية بتقولكم thank you. يوسف بيقولكم thank you. Rose is asking, هل لديكم محامي لمشاكل الضرائب؟ نو، بس بنتعامل مع مكتب محاماة لمشاكل الضرائب، بس الظاهر إنه نحن بالمكتب بسبب حاجة لحن نجيب محامي عنا بالمكتب ليشتغلون. So right now we don't have a taxation attorney, but we work with a taxation attorney. But it looks like we're going to have to employ, just like we are employing a corporate bankruptcy attorney. It looks like we're heading in that direction. Very good, very good. إن شاء الله على طول بتكبروا هيك. You guys grow more and more. You guys. طيب نحن وصلنا لنهاية الحلقة جمانة، مثل العادة. اسم الله حلقتك كتير حلوة. ضيف بس شغلة قد ما بدك بسمح لك، انت خدي وقتك. take your time. بس بدي ضيف انه من الاشياء اللي بتصيرنا كتير بالمكتب وقت اللي بيتصل فينا انسان بيته رايح على foreclosure نهار قبل الفوركلوجر، ونهار قبل الفوركلوجر بنقدم له bankruptcy وبنقدر to save their home. ينتبهوا لهيدي. If I can give the floor to Michael for 2 minutes, please go ahead. Tell us a happy story about clients whose homes were getting foreclosed tomorrow. They came to us today, and by the grace of God and you, we were able to save their home. And we end here. Yes, on many occasions, we have saved someone's home by filing a Chapter 13 bankruptcy. That's the debt repayment. Right, but we can do this even a day before. That's not ideal. That's not ideal. We're not asking people to call us a day before because it's very stressful. But yes, well, let's not try to break my record. But I did have someone
But I did have somebody call me about 1 o'clock in the afternoon the On a day Friday. before the foreclosure sale. And the Oh. foreclosure sale was going to be held the next morning at 10 a.m. We did stop that foreclosure sale. Although, again, as soon as you get that notice of foreclosure, you get that notice about 2 weeks before the actual sale. So definitely call sooner rather than later. Let's not try and break that record, but I'm happy to keep you in your home. Yeah. طيب رمضان يعني بدنا نكون كرمة شوي. خلينا نسأل سؤال لأيمن ولا لقصي إذا بتسمحي لي جمانة. No problem. يلا let's say you got some أنا money. كمان صايمة اليوم مع إنه أنا مني مسلمة بس أنا صايمة اليوم. أنت صايمة بس عن الأكل بس عم تشربي مي. نعم عم بشرب مي وعم بشرب شاي. أنت عاملة intermediate fasting. How did you know? Intermittent fasting. لأنه I do it sometimes this way. بس الظاهر إنه برمضان ما فيك تصوم ما فيك تشرب مي. لا ما فيك من الصبح من 4:45 a.m. لل 8:45 p.m. ما فيك لا مي ولا شرب ولا أكل ولا شيء. شايفتني دبلان. على سلامتك. حبيبي كلك ذوق. اوكي عزام أيمن بيسأل let's say you got some money after the bankruptcy and you want to start an investment or a business, can they come back at you? حسب البانكربسي. Attorney Michael. No, time moves forward, not backwards. Once you've received your discharge and your debts have been wiped out and the court has closed the case, a month after that, a year after that, if you double your income, one thing that you have to look at is if you receive an inheritance within 6 months after the closing of your case, that's the one situation where that could come back in. But other than receiving an inheritance within 6 months after receiving your discharge, if you get a bonus or if your income goes up or your expenses go down, that's yours. Okay. Then what the Jumana, I cannot hear you anymore for some reason. I don't know what happened. Probably your internet lagged. Can you talk just so we can check? No, I can't hear you, Jumana. Let me. I want you to be back. Let me just, if you can, I'm gonna exit you, but please join us back right away before we end the show. Michael, you can still hear me? I can hear you great. Very good. So I don't know if you can answer that question or not, but someone is asking, do you guys take cases from Detroit only or Michigan only, or are you able to take someone from Illinois because he lives in Illinois? Well, I'm licensed to practice in the state of Michigan. Okay. When we have a situation where someone is out of state, we do help them to find somebody in their local area who can do that. Jumana, can you hear us now? I can hear you. Perfect. Yeah, I know. ما بعرف شو صار عندك شوي الانترنت lagged or something, but the question that you were saying something if you want to say it, and then the question that we got asked that does your صار عنده لسه المصاري. لا غير تبع المصاري. في سؤال تاني إنه your office does it handle only Michigan ولا can you take someone from Illinois, because somebody from Illinois is watching and is saying if he can hire you guys. So شكرا لسألتك أستاذ. قانون الافلاس هو قانون فيدرالي، يعني نحن بنقدر بتمنى براكتيكال لنا انه نعملها. مشان هيك بننصحك انه تلاقي محامي في إلينوي. بتساعدون شيء يلاقوا محامي بإلينوي؟ We can try. كثير منيح. كنت بكملي شي نقطة اللي كنت عم تقوليها جمانة قبل شوي؟ حبيت بس وضح انه تشابتر 7 هي بداية جديدة. ان شاء الله عندك ديون ملايين الدولارات، اذا قدمت تشابتر 7 بتنمحى 100%. التشابتر 13 عم بترد جزء، القاضي بيحكم قد ايه بترد حسب انت شو بيبقى لك كل شهر من بعد ما تدخل. لنقول بتدخل $1000 وبتصرف، مش بتصرف فاكيشن وريستورانتس، بتصرف مثلا سيارتك وتليفونك والمورجج تبعك، بيبقى لك فقط $100 بالشهر. ساعتها القاضي بيقول بترد $100 بين 3 سنين وال5 سنين. بس نجيبه للاستاذ انه إن كان شابتر 7 ومن بعد ما يطلع من الشابتر 7 بيصير عنده ملايين، المصاري كلها له. بس بالنسبة للشابتر 13 بده يلتزم بشو القاضي فارض عليه، بس هي فقط معروفة شو هي، معروف المبلغ شو هو، وهو بس بيدوم بين 3 سنين وال5 سنين.
Very good, very good. نحن وصلنا لنهاية البرنامج. مايكل, would you like to say any final word before we end the show? And then the same for you, Jumana. I certainly would. Don't try to fix this on your own. Most people have been waiting 2, 3, 4 years before they ever pick up that phone to talk to a bankruptcy attorney. If you think you've gotten to a situation that you can't get yourself out of on your own, pick up that phone. Call us today, 866-YOUR-RIGHTS, or you can connect with us online at yourrights.com/bankruptcy. And there's a way you can make an inquiry through our website. Very good. Jumana? Nothing other than رمضان مبارك يعطيك ألف عافية حسين. Thank you. الله يا رب إنه نكون نتفي وضحنا شو قانون الإفلاس. إن شاء الله يا رب إنه نكون نتفي وضحنا السايكولوجي وراء الإفلاس. ومثل ما أنا أخذت معي سنتين ونص لأتعلم هيدا القانون بفضل المحامي مايكل بنكستين. بعرف إنه مستمعينك مش رح يقدروا دغري هيك يتعلموا هالاشياء، بس مزبوط. بركي مره ولا مره بتكون الاشياء شوي اكثر، بتصير منطقيه لهم اكثر. 100% اكيد. انا بتشكرك جمانة وبتشكرك thank you Michael for being with us for this show. اكيد مثل العاده نحن بنتشكركم على مشاهدتكم لهيدا البرنامج. فيكم تحضروا الحلقه كامله على صفحتنا على الفيسبوك على واتساب ميديا نتورك شو الاخبار ويب تي في. كمان الحلقه متوفره موجوده حاليا على اليوتيوب تشانل تبعنا، وكمان رح تكون موجوده على الويب سايت تبعنا، وكمان فيكم تحضروها على سلينك تي في اربك وعلى الجالية العراقية في ولاية ميشيغان. لهيدي الحلقة رح تكون موجودة عندهم كمان. حيلا سؤال عندكم إياه بيتعلق بهيدا الموضوع اللي كنا عم نناقشه اليوم اللي هو موضوع البنكربسي، فيكم تتواصلوا مع المكتب المحامي جمانة كيروز. أرقام التليفونات هي 212-470-5122 و 248-557-3645. الاستشارة مجانية بكل المواضيع بأي وقت، يعني مش بس بوقت البرنامج، بأي وقت فيكم دقوا الاستشارة مجانية بحيلا موضوع أنتوا اللي هن بيوفروا الخدمات له. أكيد أنا بتشكركم دايما على متابعتكم لنا على واتساب ميديا نتورك. إن شاء الله يتقبل صيامكم وقيامكم، وإن شاء الله إفطار هني لكم، وشكرا لمتابعتكم، وإلى أن نلتقي في حلقات مقبلة من واتساب ميديا نتورك وبرامجنا. تصبحون على ألف خير.